مستمرين في التغطية أعزائنا المشاهدين، أهلا وسهلا بكم في ملتقى الخير والمحبة. لجنة التنمية الاجتماعية بحي النسيم اليوم تختتم فعالياتها خلينا نقول الأنشطة الدينية والثقافية والاجتماعية وأيضا الرياضية لبطولة شباب الخير طبعا على مستوى خلينا نقول 6 شهور الماضية. طبعا اليوم يتواجد معنا عدد من المنشدين وعدد من الرياضيين وأيضا عدد من خلينا نقول الرياضيين للفرق المشاركة أيضا في الحفل الختامي لهذا الملتقى. كونوا معنا دائما، ننقل لكم اليوم حفل مميز وأيضا لقاءات وبعض التقارير، فكونوا معنا. مستمرين في تغطية أعزائي المشاهدين من المقصورة الشرفية الرسمية لحفل شباب الخير. طبعا نلتقي في هالمساء بوجود رجل الأعمال والداعم الأول الأستاذ جابر الشهري. أبو سامي مرحبا. الله يحييكم والله يسعد مساكم مرة أخرى في الدعوة المقدمة لنا من شباب الخير في مكتب الدعوة والإرشاد بالنسيم. فرصة سعيدة أن التقينا فيكم مرة ثانية والله يحييك إن شاء الله. أبو سامي، لما نتكلم على ملتقى خلينا نقول رياضي أو دورات رياضية فيكون لا جديد، لكن اليوم احنا في مكان خلينا نقول ثقافي رياضي اجتماعي في ملتقى تحت مسمى شباب الخير. الحمد لله والله أن نسعد دائما يعني شد أزر العموم لمثل هذا الدعوة، فمهما كانت رياضية ثقافية اجتماعية يجب أن تكون تفعل مثل هذه الأمور في شتى الأماكن. وفرصة سعيدة أنه مكتب الدعوة والإرشاد أنه يدعم مثل هذا الأمور. أتمنى لهم التوفيق إن شاء الله ومنها وإلى الأمام، ونحن دائما ندعم مثل هذه الأشياء والله يوفقهم إن شاء الله. احنا بدورنا نشكر لك تحت الفرصة اليوم، وايضا شرف لنا تواجدك ودعمك لكافة المحافل خلينا نقول الرياضية والاجتماعية والثقافية على مستوى المملكة. الله يخليكم والف شكر لكم. قناة يعني احبها دائما واحترمها لمصداقيتها دائما وتميزها في نقل الخبر بالوجه الصحيح. اتمنى لكم التوفيق دائما ان شاء الله. فرصة سعيدة وكان لي شرف ان اكون معكم مرة اخرى في هذه القناة الرائعة. يعطيك العافية. الله يعافيك، شكرا يا حبيبي. أعزائي المشاهدين، كان معنا رجل الأعمال الداعم الأول الأستاذ جابر حسن الشهري. أبو سامي، إلى لقاء آخر، كونوا معنا. احنا على الهواء. أول شيء أبو عشق، بداية نرحب فيك عبر ملتقى خلينا نقول شباب الخير في ختام هالأمسية، في ختام خلينا نقول مجهود ال6 أشهر الماضية. قدمتم مجهود رائع، ضحيتوا بوقتكم وبأسركم وبأهلكم مقابل الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. عطنا انطباعك عن الفترة الماضية حتى اليوم. أول شيء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله أن يسعدك وبيض الله وجهك أخوي سلطان. يعني من لا يشكر الناس يشكر الله. ما قصرت، سبب يعني النجاح بعد الله سبحانه وتعالى آرائك ووقفتك الصادقة وخير دليل حضورك الآن. فأبشرك الحمد لله. بدينا بداية الدوري، تعرف أنت أول دوري يقيم هذا المشروع، ولكن أبشرك الحمد لله الدوري له أصداء والحمد لله ما يقارب 560 لاعب لعبوا في هذا الملعب، وانتهى الدوري في 4 أشهر والحمد لله. خلينا نقول شيخنا عطنا فكرة طبعا للجمهور أيضا حتى يكون عنده اطلاع عام عن فكرة البطولة، يعني عن فكرة خلينا نقول المشروع كامل بتكامله. والله أول شيء البطولة كانت تعريفية، يعني قدر الإمكان سجلنا أكثر الفرق، ولكن الحمد لله يعني ما توقعنا هالنتائج وهالسمعة يعني في هذا الملتقى، والحمد لله أبشرك أن يعني الانطباع ممتاز بين الشباب وصراحة يعني حسب خبرتك الكبيرة والدوري بسيط سهل جدا. صح معي ولا لا؟ أكيد. الله يوفقك يا سلطان. وبالعكس والله استفدت منك صراحة. ويعني أذكر أخونا هايف القحطاني يعني كان أحد الشباب في الدوري وحضر مجلس ذكر وسبق أن سجل في عمره وأخذتها المنية وتوفى، أسأل الله أن يرحمه ويغفر له. والحمد لله الجميع فايز في هذا المشروع، في هذا المشروع المبارك، مشروع شباب الخير، دعوة ترفيه وعلم، وأسأل الله أن يحفظك. آمين. خلينا نقول هل الملتقى خلينا نقول اليوم خواتيم، لكن هل الملتقى مكرر للأعوام المستقبلية إن شاء الله؟ والله حسب إذا تعاونت معي أنت. تشرفنا بإذن الله. ترى الكاميرا مسجلة. أول موجودين بإذن الله. ترى بس ما أخذت كاس أنت. والله توفيق ربنا. الله يوفقك، جزاك الله خير. كسبنا أخلاق وكسبنا طال عمرك تسامح ومحبتك للخير. أسأل الله أن يحفظك سلطان، ويحفظ إخواننا في هالقناة الطيبة هذه، حضورها مشاركتها جميل أنا ما أنساه، فالله يبيض وجهكم. بدنا نقول يعطيك العافية ومن إن شاء الله نجاح لنجاح. الله يرفع قدرك، شكرا. السلام عليكم. أعزائي المشاهدين، كان معنا أحد أعضاء وركائز اللجنة المنظمة لبطولة شباب الخير. طبعا نلتقي أيضا في بعض الجماهير والحاضرين والداعمين للحفل الختامي، كونوا معنا.
مستمرين في تغطية أعزائي المشاهدين عبر قناة تغطيات رياضية في هذه الأجواء الجميلة، في هذا الخواتيم طبعا خلينا نقول الحفل وملتقى شباب الخير. نلتقي أيضا بأحد الشخصيات الداعمة والواقفة والبارزة أيضا في هذا الملتقى، خلينا نقول المنشد فارس مطيري. بداية نرحب فيك. الله يحييك ويا مرحبا فيك، وهذه والله صراحة أسعد اللحظات اللي قابلتكم فيها صراحة. للأمانة حضرت عدد من جلسات الذكر في هالملتقى، وكنت فعلا يعني خلينا نقول أحد البصمات المؤثرة في هالملتقى ونجاحه. عطنا انطباعك عن الملتقى بشكل عام. والله الملتقى الآن ولله الحمد يعني من فضل الله سبحانه وتعالى ما فتح إلا فترة بسيطة، وما شاء يعني اللي لاحظناه كثرة الاستقامات، كثرة هداية الشباب ما شاء الله. يجينا واحد يعني عقوق والدين، يجينا واحد يعني مخدرات، والآن ولله الحمد تغيرت حالتهم إلى الأفضل، وهذا من فضل الله سبحانه وتعالى. واللي داعمين لهذا الملتقى من مكتب الدعوة في النسيم، والحمد لله الشكر مثل ما شايف، ونرحب ونقول يا هلا يا شباب، تعالوا يا شباب، عندنا ملتقى 3 أيام في الأسبوع، ومعلش على الصوت اليوم تعبان. هذا الصوت ما راح يعذر اليوم معنا. طيب خلينا نتكلم عن فارس المطيري. ايش الجديد يعني اللي انت حتقدمه؟ ايش اخر الاعمال اللي نزلتها طبعا لك انت؟ طبعا الاعمال عندي عده اشرطه كثيره، سيريا قلم، حرب الالسن، رحله عمر، نخبه الشعراء، هذه كلها شيلات في التسجيلات الاسلاميه. وعندي شريط الان بينزل شيلات فارس مطيري ان شاء الله، بعد فتره بتنزل ان شاء الله. وتقديم الليله طبعا جايب السيدي معاي مثل ما انتم شايفين، كاتبين على الشباب الخير، وبوريت ان شاء الله طيب، وراح تشوفون الليله ان شاء الله معنا. خلينا نقول احب الاناشيد لقلب فارس مطيري. نسمع، ادري انه صوتك تعبان وما يساعد، لكن نسمع شيء للجمهور المتابع. طيب احسن شيء يمكن شلته هي مشتاق للجنه وخايف من النار. الصوت رايح لكن بدايته يعني مشتاق للجنه وخايف من النار. الصوت تعبان، اعذروني راح الصوت. دور نقول يعطيك العافيه، واسعد لحظاتنا نلتقي فيك في هالملتقى الجميل طبعا. والله يبارك في جهودكم ويكتب اجركم ان شاء الله. الله يعطيك العافيه واشكرك واشكر القناه الرياضيه، وبيض الله وجهكم، هذا اللي يقوله. يعطيك العافيه. الله يعافيك يا شيخ. اعزائي المشاهدين كان معنا بصراحه يعني اجمل الشخصيات المتواجده في ملتقى شباب الخير، المنشد فارس مطيري. الى لقاء اخر. كونوا مستمرين في تغطية أعزائي المشاهدين من ملتقى شباب الخير. نلتقي أيضا ببعض الشخصيات الحاضرة والداعمة لهالملتقى. خلينا نقول بداية نرحب فيك. نعم حياك الله، لا بك. يعطيك العافية. الله يعافيكم، حياكم. نقول احنا اليوم في ملتقى خيري، خلينا نقول ملتقى متكامل لكل من يعني يحب يشارك أو يتواجد، منشدين، رياضيين، شعراء، ما شاء الله تبارك الله، وكان ناجح بكل المقاييس. الحمد لله، هذا من فضل الله سبحانه وتعالى، ثم جهود الإخوان ومكتب الدعوة الشاد بن نسيم، وتضافرت الجهود والحمد لله. نقول لو رسالة بتوجهونها بصراحة للجان المنظمة لهالملتقى لهالفعاليات، ايش حاب تقول يعني؟ أقول بيض الله وجيههم، فعلا محتاجين مثل هذه البرامج، شبابنا محتاج هذا الشيء، وقت الفراغ والشباب يعني في مس الحاجة للأمور هذه، والحمد لله ما قصروا وكفوا ووفوا. احنا نقول لا مشكلة أن يكون في مجال رياضي، طبعا كثرة المشاركات الرياضية، لكن فعلا جمالها بتكاملها طبعا بالتواجد الديني، بالنصح والإرشاد أيضا. هذا شيء خلينا نقول إيجابي للمشاركين. لا شك لا شك، هذا شيء أكيد، وهذا الحمد لله توجيه الشباب، توجيه المتزن والمعتدل، والحمد لله هذا شيء طيب، ونقطف اليوم ثمراته. ثمراته والحمد لله على كل حال. الله يعطيك العافية. الله يعافيك وأشكرك. خلينا نتعرف عليك ونرحب فيك. لا بك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم محمد الشمري من أهل الحي. ونعم. خلينا نقول بما انكم احد ابناء الحي، اكيد انطباعكم بيكون عن هالملتقى وهالفعاليه اللي شاهدتوها طبعا خلينا نقول خلال ال4 شهور الماضيه. الحمد لله، وانطباعنا والله كل خير ان شاء الله، ونشكر مكتب الدعوه والارشاد في النسيم على هالجهود الجباره، صراحه ما قصروا. نشوف شبابنا ابناء وشباب صغار في العمر، نشوفهم يشغلون وقتهم في شيء ينفعهم، هذا شيء ايجابي والحمد لله. نقول بكل صراحه، هل مثل هالملتقيات يعني لها ثمرات بارزه وواضحه على الشباب، يعني في تعديل سلوكياتهم في بعض الامور؟ نعم بلا شك، ان نشوف الحين اكثر الموجودين تشوفهم شباب من عمر 20 الى 15 سنه، فهذا يشغل نفسه في شيء ينفعه، فهذا اكيد شيء ايجابي، ونحمد الله ونشكره، ونشكر الاخوان القائمين في هذا البرنامج. يعطيك العافيه. شكرا لكم وللقناه الرياضيه. ايضا نلتقي في احد الشخصيات الحاضره ونقول نتعرف عليك ونرحب فيك. الله يحييك. هلا. عطنا انطباعك بشكل عام، خلينا نقول على ملتقى شبابي خيري طبعا يدعم كل اطياف المجتمع. والله انطباعات ما شاء الله طيبه، وجزاهم الله خير، الشباب ما قصروا، والشباب ايضا متفاعلين في هالملتقى، لو الله ذمهم كان ما فيه يعني تفاعل ولا. برضو نسال نفس السؤال، خلينا نقول لو تواجد مثل هالملتقيات في كل حي، مدى تاثيرها طبعا على خلينا نقول نفوس الشباب وايضا الاسر؟ نعم تأثيرها كبير جدا ما شاء الله تبارك الله، يعني نشوف الشباب مرة يعني توجهوا للملتقيات، خاصة الدوائر الرياضية توجهوا جدا، وخاصة إذا في طابع ديني، يعني ما شاء الله تبارك الله الشباب
ما قصروا. مكتب الدعوة بالنسيم جهودهم جبارة جدا، خاصة بالدوار الرياضية. يعطيك العافية. جزاك الله خير، حياك. أعزائي المشاهدين، احنا نقلنا لكم بعض الأصوات، بعض المشاركين والداعمين والجماهير في ملتقى شباب الخير. كما تشاهدون طبعا ما شاء الله عدد حضور كبير مشارك وداعم لهذا الملتقى. نترككم مع بعض التغطيات والتصاوير، كونوا معنا. مستمرين في التغطية أعزائي المشاهدين، نقف الآن في خلف طبعا الفريق الفائز في هذه البطولة، فريق القوى العاشرة، وأيضا نلتقي في كابتن الفريق. خلينا نقول عبد الرحمن الاسمري، مساء الخير. يا مساء النور، يا هلا والله فيك. يعطيكم العافية والف مبروك حصولكم على هالإنجاز. خلينا نقول أنتم ما حصلتوا على بطولة، حصلتوا على خلينا نقول المركز الأول في ملتقى عام. يا ربي لك الحمد، هذا توفيق من ربي ومجهودات الفريق، يا ربي لك الحمد. كابتن عبد الرحمن، لما يفوز فريق ونقول القوة العاشرة فاز، فاحنا بلا شك يستاهل، لكن الأول القوة العاشرة والثاني القوة العاشرة، هذا شيء كبير، وهذا أكيد خلفه طبعا فريق يعني وفي تنظيم إداري. يا ربي لك الحمد، هذا توفيق من ربي، والمدرب أيمن ما قصر، قاعد معنا فترة، ساعدنا في كل شيء، لياقيا بدنيا، جهزنا للدواري، يا ربي لك الحمد. والمساعد عمر، الله يعطيهم العافية. خلينا نقول وش يعني لكم هالبطولة بمسماها الخيري شباب الخير؟ يا ربي لك الحمد، بطولة اللي نظمها ناس يعطيهم العافية، ما أدري. طيب لو خلينا نقول أنتم اليوم أبطال، وأنتم اليوم حاملين اللقب، أوكي، اللقب الأول، ودائما الأول يكون غالي على الجميع، تهدي الفوز لمين عبر قناة تغطيات الرياضية؟ أهدي الفوز أول شيء للوالد والوالدة ولجميع اللاعبين، وأهدي لك أنت يا أخوي سلطان، ولكل من ساندنا. نقول مرة ثانية ألف مبروك، يعطيك العافية. يبارك فيك، الله يعطيك ألف عافية أخوي سلطان. ايضا نلتقي في صاحب المركز الثاني الى ناخذ ضيف اخر. كونوا مستمرين في تغطية اعزائي المشاهدين. ايضا يقف بجانبي خلينا نقول ملك هذا الانجاز، قائد هذا الانجاز، خلينا نقول مدرب فريق القوى العاشرة. عندما يصل فريق لبطولة يكون شيء متوقع او غير متوقع، لكن يوصل فريقين بمركز اول وثاني، هذا دليل في انجاز كبير وفي عمل جبار. ونرحب فيك يا استاذ ايمن، يعطيك العافية. الله يسعدك اخوي سلطان. اول شيء ارحب الساده المتابعين، كذلك اشكركم على التغطية اللي مو غريب عليكم، ما شاء الله دائما تكونون في الحدث، يعطيكم الف عافيه. كذلك اشكر مكتب الدعوه والارشاد بالنسيم ممثل مشروع شباب الخير، والحمد لله لك يا رب، هو توفيق من الله، والحمد لله لك يا رب. طبعا يعني اكبر دوري كره قدم تقريبا ب 65 فريق، فالحمد لله لك يا رب. يعني كان الانجاز ان نوصل، احنا فرحنا بوصولنا لدور الاربعه، وصراحه صدمنا بدور الاربعه فريقين تقريبا، يعني كانت اقوى الفرق في البطوله، فالحمد لله لك يا رب، توفيق من الله. توفقنا والحمد لله، يعني كانت المباراة صارت لصالحنا والحمد لله لك يا رب. كابتن ايمن، خلينا نتكلم بالعقل شوي، والجمهور برضه يبغى العقل شوي. اوكي يوصل القوى العاشرة ما نختلف، مبروك، اوكي ما نختلف، لكن الاول والثاني، وبرضه خلينا نقول الاول والاولمبي، هذا مو بسهل، هذا اكيد في عمل كبير، يعني 65 فريق برضه. الحمد لله لك يا رب. طبعا ما اخفيك، طبعا الانجاز اللي وصلنا له اليوم تقريبا كان شغل 6 شهور، يمكن هذا الناس ما تعرف هالشيء. وقفوا معي رجالات القوى العاشرة، من لاعبين الفريق الأول، من إداريين. طبعا أشكر الإداري عمر، وأشكر كذلك الإداري أيمن، وأشكر كابتن الفريق أحمد البابكري، وكذلك محمد الصوالح. والله كثير لو أقدر أعد أسمائهم ما يمكن أنسى أحد فيهم. فخلف هذا الإنجاز وقوف رجالات القوى العاشرة، أشكرهم. من لا يشكر الناس لا يشكر الله، فأنا أشكرهم من هذا المنبر وأقول لهم يعطيكم العافية، وبإذن الله أوعد جمهور القوى العاشرة إن شاء الله القادم أفضل بإذن الله. دورنا نقول ألف مبروك، ودائما خلف كل إنجاز عظيم مدرب عظيم وكبير، تستاهلون هالإنجاز وألف مبروك. الله يسعدك، الله يبارك فيك، وبإذن الله إن شاء الله القادم أفضل. وصدقني إحنا كسبنا من هالبطولة، التعرف على فرق قوية من فرق الرياض كسبناها، والحمد لله لك يا رب. دائما كرة القدم هي تجمع ومعرفة وفن وذوق وأخلاق، وهذا اللي تعرفنا على فرق أحياء الرياض، والحمد لله لك يا رب. يعطيك العافية. الله يسعدك استاذ، الله يسعدك. أعزائي المشاهدين، كان يقف بجانبي طبعا مدرب فريق القوى العاشرة الكابتن أيمن، طبعا قدم لنا ما وصل له اليوم بتحقيق الإنجاز. كونوا معنا إلى لقاء آخر. مستمرين في التغطية أعزائي المشاهدين عبر قناة التغطيات الرياضية، نلتقي في هالمساء في هالمؤتمر وفي هالملتقى الخيري بالشيخ والداعية طلال الدوسري. بداية نرحب فيك.
الله يسعدك، وأنا سعيد جدا بهذه الاستضافة المباركة. شيخنا خلينا نقول للأمانة تتواجدون دائما وأبدا في كل المحافل الدعوية، في كل الملتقيات الشبابية. اليوم احنا في خواتيم ملتقى ومشروع شباب الخير، خلينا نقول انطباعكم لمثل هالمشاريع الخيرية. والله بعد حمد الله والصلاة والسلام على رسول الله، نحن نشكر الله سبحانه وتعالى، ثم نشكر القامات الطيبة في هذا البلد ممثلة في ولاة الأمر من الحكام والعلماء في اللي يرعون مثل هذه المناشط، يعني تضم الشباب يقضون أوقاتهم فيما يرضي الله سبحانه وتعالى. ولا شك أن هذه مطلب، لأن العقلاء وهم كثير في بلدي ولله الحمد ونفتخر بهم تاج فوق رؤوسنا، لما نظروا أن الشباب يختطفون من بين أيدينا في المخدرات، في التفجيرات، في سواء شبهات أو شهوات، قالوا ليس هناك حل إلا أن يحتوى الشباب، يقوم به شباب مزكون، وعلى رأس الهرم سماحة الشيخ صالح وزير الشؤون الإسلامية جزاه الله خير، وإخوانه في الوزارة، ممثل هذا المكان في مكتب الدعوة، وعلى رأسهم الشيخ فهد جعله يسلم التويجري، أبو أسامة اللي عرفناه من سنوات. فلا شك أنهم انتبهوا والتفتوا لمثل هذه المناشط. وكما ترى ما هي ردة الفعل؟ ردة الفعل صلاح، اعتدال، استقامة ولله الحمد، لا إفراط ولا تفريط، وهذا فضل من الله سبحانه وتعالى. كم من أم وكم من أب وكم من زوجة تدعو للقائمين على مثل هذه المناشط وهم لا يعلمون. لماذا؟ لأنهم ردوا الشاردين من رب العالمين إلى رب العالمين في مثل هذه المناشط المعتدلة التي تربي على الآية والحديث والإنشودة والقوة الرياضية وهكذا. خلينا نقول شيخنا فعلا جميل اليوم احنا نشاهد تواجد رياضي وايضا تواجد خلينا نقول ثقافي واجتماعي، كل هالشيء شفناه في ملتقى شباب الخير. خلينا نقول رسالة ايضا توجهونها لقناة تغطيات الرياضية وهي الناقل الحصري والاعلامي لهالفعالية. اقول الله يسعدكم، هذا العمل الطيب اللي تقومون بهذه الليلة قد يكون هي الحسنة التي تدخلكم الجنة، بداية منك أنت أخي المبارك، وبالمصور أخي الواقف هذا. فالإنسان والله لا يدري ما هي الحسنة التي تدخل الجنة، فلعلها هذه الحسنة يوم أن تغطون هذه المناشط الطيبة المباركة التي يحفظ بها أوقاتنا عيالنا أوقاتهم فيها، في تحت مظلة ولله الحمد منضبطة بإخوان يقومون على رعاية هذا المكتب. فجزاكم الله خير وجزاهم الله خير، وسيروا وعين الله ترعاكم. رسالة أخيرة شيخنا، خلينا نقول إن شاء الله عبر قناتنا نتمنى بإذن الله، مناشطنا كثير وتغطياتنا كثير، نتمنى متى ما وجهت الدعوة توعدنا إن شاء الله بالتواجد والدعم. طبعا وجودكم خير وبركة لكل المحافل الرياضية. أنا أقول لك ما هو والله تملق ولا كلام صفصفة كلام، وإنما أقول أنا خادم للدعوة، ومتى ما أردتوني فأنا جاهز. الله يجزاك خيرك وتبارك فيك. يرحم والديك ويسعدك. شكرا يا حبيبي. أعزائي المشاهدين، كان معنا الشيخ والداعية طبعا طلال الدوسري في ملتقى بمشروع شباب الخير. إلى لقاء آخر، كونوا معنا. مستمرين في تغطية أعزائي المشاهدين من المقصورة الرسمية طبعا لمشروع شباب الخير للحفل الختامي لهالمناسبة. نلتقي في هالمساء الشيخ والداعية فهد بن عبد الله التويجري. بداية الشيخ نرحب فيك. أهلا ومرحبا بكم وبالمستمعين. شيخنا نقول بارك الله في جهودكم. اليوم احنا في خواتيم مشروع شباب الخير، عطونا انطباعكم لهالمشروع اللي أقيم خلال 5-4 شهور الماضية. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. حقيقة أن الشباب هم عماد الأمة وأساس نهضتها، بصلاحهم تصلح الأمة والمجتمع، وإن كان خلاف ذلك حصل ما لا يحمد عقباه. ومثل هذا البرنامج الذي نظمه المكتب التعاوني بالنسيم في مدينة الرياض وبإشراف من وزارة الشؤون الإسلامية مشكورة مأجورة، يقيم هذا المشروع وهو عبارة عن دوري كرة قدم. شارك 52 فريق في هذا الدوري، وكان لمدة تقريبا 6 أشهر. في أيام متعددة يقام هذا الدوري مع مجموعة من المناشط الأخرى، المسابقات الثقافية والرياضية وغيرها من رحلات إلى مكة والمدينة والمنطقة الشرقية.
الهدف من هذه البرامج العناية بالشباب، إبعادهم عن الإفراط أو التفريط. فالملاحظ أن هناك من الشباب من وقع في الإفراط والتخلي عن دينه أو التقصير في حقوق الله أو حقوق الوالدين، وفي المقابل أيضا هناك من حصل من الغلو في التكفير وغيرها. ومثل هذه البرامج نحرص على أن تكون لها أثر إيجابي في استصلاح الشباب وجعلهم يسيرون على المنهج الوسطي. وشيخنا مدى نجاح الفعالية يعني خلال 6 شهور، يعني انطباعكم عن نجاح الفعالية، هل حققت النجاحات المرجوة منها؟ الحمد لله، يعني إقبال الشباب للمشاركة في هذه البرامج، ولاحظنا مجموعة من الشباب تغيرت أحوالهم، منهم من كان مدمنا فتاب، ومنهم من كان عاقا فأصبح بارا، ولا شك أن هذه آثار إيجابية نحمد الله سبحانه وتعالى عليها. بدورنا شيخ نقول بارك الله فيكم وفي مجهوداتكم، والله يكتب أجركم ويعطيك العافية شيخ. ونشكركم أيضا لحضوركم وتغطية هذه الحفل، وأترككم مع الحفل. الله يجزاك. يعطيك العافية شيخ. شكر الله لك. مستمرين في التغطية أعزائي المشاهدين، نلتقي مع الفعاليات، مستمرين في التغطية، كونوا معنا. مستمرين في التغطية أعزائي المشاهدين، بعد ما شاهدنا التتويج الجميل طبعا لشباب الخير، نلتقي في المنشد عبد الوهاب الرحيمي، بداية نرحب فيك عبر قناة التغطيات الرياضية. الله يبارك في ايامك اخوي. استمتعنا اليوم بتواجدكم ودعمكم ومشاركتكم في هالمنشط الرياضي الخيري. والله توفيق من الله سبحانه وتعالى ان شاركنا اخواننا في ملتقى شباب الخير التابع لمكتب الدعوه بالنسيم، وببريت من كلمات اخوي سعد النجوين اول شيء صح لسانه، ومشاركه اخوي فارس، وتوفيق من الله. الملتقيات هذه خيريه، الواحد يساهم ويحرص على الحضور فيها والمشاركه فيها، وشوفت اخواننا الله يبارك فيهم ويعطيهم العافيه ان شاء الله. خلينا نقول انطباعك لهالمجتمعات وايضا هالمنشط طبعا الخيري، تجمع الشباب ورجال الخير وكذا، طبعا رياضه ودين وثقافه واجتماع وشعر واناشيد، ما شاء الله يعني حفل كامل. والله يعني شيء يثلج الصدر. يعني ملتقيات حضرنا باغلب مناطق المملكه، اغلبها دعويه اهل الحي او اهل المنطقه، لكن هذه ما شاء الله جامع الشباب في الرياضه بشيء دعوي، باجتماع يرضي الله سبحانه وتعالى ويوجههم التوجيه الصحيح والسليم. الله يوفقهم جميعا ان شاء الله. نقول الله يعطيك العافيه، وجودك اليوم شرف لنا، وايضا ظهورك عبر قناتنا يعطيك العافيه. الله يعافيك اخوي، ومشكور على لقائك، وموفقين ان شاء الله دوم. يعطيك العافيه. ايضا نلتقي في سعد بن عجوين، طبعا راح فيك عبر قناه التغطيات الرياضيه. اليوم شرف لنا كبير انك تواجد معنا. ليش شرف، طال عمرك، وتواجدكم هذا اكبر شرف، وهذه كلها بركه. الجمعات هذه كلها بركه، واللي شفناها الوجيه، والحمد لله والشكر، توفيق من رب العالمين. نقول انطباعك بصراحه لهالمنشط اللي اقيم 6 شهور واليوم احنا في ختامه. والله اني فرحان نفس فرحتكم، اني فرحان. والجمعات هذه اللي تستاهل الواحد اصلا حتى يتعب فيها، حتى ما يروح سدى، حتى التعب الواحد وكذا، والحمد لله والشكر على كل حال. انت كريم وحنا نستاهل، وايضا المشاهدين يستاهلون. كلمتين طبعا عبر قناتنا، خلينا نقول من كلماتك. ابيات قصدك؟ والله ما يحضرني الحين، بس ما ادري وش تبي بالضبط. ها؟ لا اله الا الله. يقول له لا اله الا الله. يقول له حول يا ابن ادم ضعيف ومسكين، لا مرضى قد فيه حتى ثيابه، وليتعافى قام يضرب حدين وقطع ظهور الناس خص القرابه. بس الله يجزاك خير، وشكرا اللي اتاحت فرصه عبر قناتنا. الله يعافيك ولي الشرف والله. ايضا مستمر في تغطية اعزائي المشاهدين، ننتقل الان لفتره التتويج مع فريق القوى العاشره. يلا يا كابتن، يلا يا كابتن، يلا يا كابتن، تحيه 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 يا قوي الكابتن بكري. يا سلام عليك يا كابتن. طبعا زي ما قلنا لكم الكابتن بكري متدرب في الصين 5 سنوات، ولديه خبره عاليه في دول الخليج وايضا في مملكتنا الحبيبه، وجايكم اليوم في ملتقاكم وملتقى الجميع، ملتقى شباب الخير، ويمتعكم باذن الله بهذه العروض الجميله. ونقول 1 2 3 يلا يا كابتن، يلا يا كابتن، ويلا على بركه الله. ويبغى منكم تحيه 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 يا جماعه، تحيه. يا سلام عليك يا كابتن يا بكري على هذا الطيران الرائع والاكثر من رائع. والكابتن بكري ما زال يقلب الطاوله يمين وشمال،
ونقول يلا على بركة الله يا كابتن، وترجع الدخان. الآن الكابتن بكري في ملتقى شباب الخير. خفتوا صح؟ واحد. يا سلام يا سلام، طار سمعت، سمعوا تحية، سمعوا تحية، تحية قوية. يا سلام عليك يا كابتن يا بكري، يا سلام عليك يا كابتن. وما زال الكابتن بكري يقلب الطاولة يمين وشمال، ونشوف ونتابع الكابتن بكري بهذه الطاولات الخشبية. ويمتعكم ما شاء الله جسم رياضي، قولوا ما شاء الله يا جماعة، قولوا ما شاء الله. يلا يا كابتن ونعد، 1 2 3. يلا يا كابتن على بركة الله. تحية قوية، تحية قوية. يا سلام عليك يا كابتن، يا سلام على التوازن، يا سلام على الرشاقة، يا سلام عليك. تحية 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 يا جماعة، تحية. وما زال الكابتن بكري يقلب الطاولة ويقول اليوم غير، اليوم غير في ملتقى شباب الخير، اليوم غير بإذن الله مع الكابتن بكري. ونشوف ونتابع الكابتن بكري الآن بالطاولتين الخشبية، ونقول 1 2. يلا يا كابتن وزن الطاولة الصح، لأن الحركة تقنية جدا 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 جدا. وين التحية؟ وين التحية؟ وين التحية يا جماعة؟ يا سلام عليك يا كابتن. نشوف ونتابع الكابتن بكري، وزي ما قلنا لكم الكابتن بكري يقلب الطاولة يمين وشمال، واحدة واقفة وواحدة جالسة. واستر يا ستار. ونشوف الكابتن. يلا يا كابتن، سمعوا التحية، سمعوا، شجعوا يا جماعة اللي ورا يا نايمين. تحية، وين التحية؟ طيب شوف الكابتن بكري. يا سلام عليك يا كابتن، يا سلام يا سلام. تحية قوية على التوازن هذا، ما شاء الله تبارك الله. في أحد يتحدى؟ في أحد يتحدى؟ لا نايمين، في أحد يتحدى؟ والله في تحدي، بس نشوف نكمل مع الكابتن ونرجع معاكم ان شاء الله. يلا يا كابتن يا بكري، وزي ما قلنا لكم الكابتن بكري يلعب في الطاولة، واحدة واقفة والآن كلهم واقفين. ونشوف الكابتن بكري، ويا سلام يا سلام يا سلام. ونشوف ونتابع، وتحية تحية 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 قوية. مهندسنا معي بالله شوي. شوف الكابتن بكري على هذا التألق ما شاء الله تبارك الله. يلا يا كابتن، جايكم اليوم يمتعكم ان شاء الله في ملتقاكم ملتقى شباب الخير. تحية تحية، وين التحية؟ وين التحية يا جماعة؟ موتونا، تحية قوية. يا سلام عليك. طيب نشوف الكابتن بكري. يا سلام يا سلام يا سلام. وتحية قوية، تحية قوية. يا سلام عليك يا كابتن بكري على هذا التوازن. تعال حط يدك هنا، ارجع ايوه انت. يا سلام. وهذه هنا. طريقة اللعبة راح اجي اذا اعطيت الكف على طول بس، شوي شوي، بس شوف شرط استقامة واحدة، ما تنزلها ولا ترفعها. طيب يلا. ما لمستك. يلا آخر مرة، يلا انتبه انتبه. هذا يخوف، خلي يدك كذا كذا. ايوه يا سلام. لا لا تنزل، خليك واقف، خليك واقف. برا برا برا، ما ينفعون، نبغى 2 غيرهم، 2 غيرهم. لا لا خلاص، 2 غيرهم. تعال ابو ثوب، تعال تعال. وين الثاني؟ وين الثاني؟ نبغى واحد طويل على قده، على طوله. تعال تعال ابو ثوب، نوم بعد انت. تعال
كابتن عبد الله اسمع شلون؟ ايش؟ عبد الله ايوه اسمع شلون؟ ونعم عجل يا معجل عجل علينا عجل. يلا تعرف عليك؟ حسين بتيل. ايش؟ حسين بتيل. ونعم ها بلاك بيري. خلى عندك يا علي خلى عندك يا علي. ايوه حق ايوه يا سلام حلو. ها نفس هذه هنا. طيب على استقامه واحده ما تنزل. شكلك تلعب تايكوندو صح؟ نعم. اي انتبه اذا صقعتك بس مو زي اخوياك ها؟ لا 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 انا ذبانه. بلمستك بلمستك اخر مره. انا مستك ابن حلال. مشيك لا تنزل يدك. انا تصفقت. يعطيكم العافيه يعطيكم العافيه يعطيكم العافيه. تعال طيب تعال يعطيك العافيه. شوف اذا فزت بعطيك الجوال. انت خلاص راحت عليك. سبب تحيه صفقني لين اذنت. تعال انا اي شيء اقول لك تقول لي 99 يعني وش اسمك؟ 99. يا سلام اتفقنا؟ تقول غير 99 مع السلامة. يلا شو اسمك؟ 99. كيف حالك؟ 99. شو علومك؟ 99. كم عندك ثوب؟ 99. 99 ثوب؟ كم عندك جزمة الله يكرمك؟ 99. كم مقاس رجلك؟ 99. 99. طيب بيني وبينك يلا كم عندك زوجة؟ 99. 99 ما شاء الله. قولوا ما شاء الله يا جماعة. طيب لا تتكلم 99. طيب كم عندك قلم؟ 99. كم عندك محفظة؟ 99. كم تعطيني من 100؟ 99. كم تعطيني من 100؟ 99. شهدتوا؟ كم تعطيني من 100؟ 99. دقيقة الخلطة السرية كم تعطيني من 100؟ 99. شهدتوا؟ كم تعطيني من 100؟ 99. ها شاهدين؟ ها لا وش كم تعطيني من 100؟ اسمعوا رجال كم تعطيني من 100؟ 99. 99 سمعوني لك تحية قوية. تعال بالله صورنا بالرياض امسك الرياض وين وصل يا سلام. بالله واحد همبرجر يعطيك العافية مسك معنا بريال. هذا دي يعطيك العافية حبيبي يعطيك العافية. ريال جاي يجيب صامولي ويجيب لا بيبسي غلط. ها الحين نبقى وإياكم مع شيء للذات ومع مكنونات الضمير. إبداع وإمتاع في 5 دقائق ومع المدرب عبيد البرش. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يمسيكم بالخير مشايخ الكرام الدكتور فهد تويجري شيخي وأستاذي وحبيب قلبي الشيخ طلال الدوسري حبيبنا الكريم المدرب الدولي ناصر الجوهر كابتننا الكبير كذلك الإخوان الفضلاء شباب الخير أيها الشباب الأخيار نحييكم جميعا في شباب الخير. الإخوان طلبوا مني 5 دقائق وأنا بزيد عليها بس نصف يعني 50 دقيقة. إيش رأيك؟ ويلا صار الليل. طيب نحن الآن في مشروع صديق الخير ومعظمنا شباب وليس فينا أحد متقاعد. هاي شباب جميل.
أنا أحتاج 2 من الشباب. المركز الأول والثاني وين موجودين يا شيخ؟ طيب أبو عشق. لا حياك الله أبو شلهوب. يا مرحبا. أبغى واحد المركز الأول وواحد المركز الثاني، أقوى شباب. الدفاع والمهاجم. تفضل. رشح لي واحد يا أخضر لأن الوقت الآن يمشي معي. الدفاع أي فريق؟ المركز الأول؟ طيب 2 سريع، 2 من الفريق. يا كابتن الفريق عشان الوقت بس. لا أحتاج يلا أبو عشر. أحتاج مدافع وأحتاج مهاجم. بسم الله. يلا يا شباب عشان الوقت الآن. تفضل. طبعا أنا بضع قلمي والقلم هذا كبير جدا وغالي جدا. ترى نفس قلم الرجال خابرين. خابرين رجال ولا؟ ها؟ نفس القلم. هاي فارس. أبو أحمد الله يمسك بالخير. شيخ سليمان نفس القلم ولا؟ وش رأيكم ما هي مصورين؟ نفس القلم بس بدون حرف عشان ما أروح فيها. طيب ما شاء الله حياك الله يا بطل. اسمك كريم؟ خيري. أحمد هلا والله. سلطان قرموش. ونعم يا سلطان. طيب ممكن أتوسطكم ممكن أجيبينكم؟ طيب الآن من باب يا أخوان شكر الناس ومن باب شكر الله قبل الناس لابد أن نشكر الله جل وعلا أن أعطانا صحة في بدن وأمن في وطن وخيرات حسان. الآن ما فينا أحد أعمى ولا فينا أحد معاق ولا فينا أحد أصم ولا فينا أحد أصلا عنده مرض مستعصي سرطان إيدز كورونا عافانا الله وإياكم. ننعم في صحة وعافية. فأنا بعطي الشباب اختبار الآن اللي يفوز نعطيه القلم وفوق القلم نعطيه مفتاح سيارة جيب 2014. خلاص شيخ طلال عندك ولا عندي؟ طيب السيارة عندي. طيب شفت القلم هذا؟ هذه هدية لك. سم. تعرف تفتحها؟ ترى غالي جدا قيمته 900 ريال وهو ب 10 ملايين بس ممكن تبيعها ب 600 700 يمشيك يجيب لك جوال. خلاص؟ معك جوال؟ وش جوالك؟ بلاك بيري. اي جميل. القلم هذا ابغاك تفتح القلم يا بطل يا احمد بدون ما تستخدم اصبعك الابهام. ممكن اعطيكم تمرين سريع كل واحد يمسك ابهامه. ارجوكم يا اخوان كل واحد ما شاء الله على المشايخ والدكاتره ما شاء الله على اللعيبه الرياضيين ما شاء الله على الدعاة. امسك الابهام شوي بس حركه كذا. شوف كم في عرق وكم في وريد وكم في نسيج وكم في عصب. انت ما تعلم لكن الله اللي خلقه. الله اللي اجرى الدم في هذا العرق وفي هذا العظم وفي هذا اللحم. الله اللي ركبه وجعله متباعد هنا في الطرف الآخر. هذا الإبهام يقولون علماء السلوك والتفكير لو توقف الإبهام لاحظ معي اللفتة يقولون لو توقف هذا الإبهام لو توقف إبهامك لتوقفت الأيادي العاملة في العالم كله. من يتحدى؟ أعيد شيخ طلال أعيد نظرية قاعدة يقولون لو توقفت الإبهام لو تعطلت أعيقت الإبهام لتوقفت أيادي العالم أو الأيادي العاملة في العالم. عندنا الآن 7 مليار يتنفسون. لو توقفت الإبهام 7 مليار إبهام زين أو 14 مليار إبهام لتوقفت الأيادي العاملة في العالم. قل اتحداك يا أبو أنس. من يتحدى؟ من يتحدى؟ يا سلام عليكم إيجابيون. طيب أنا أقول الآن نشوف العسكري إذا كشف لازم فحص طبي. لو عنده بس ضعف بالشكل ذا يعطونا ماذا؟ غير لائق طبي. زين كذلك الموظف في الكليات إلى غيره. هذا التمرين بسيط وقتي انتهى. نشوف أحمد الآن. أحمد لو فتح القلم دون إبهام ياخذ القلم ويمشي يطير. خلاص أحمد بعطيك دقيقة كاملة. شوف الآن نبدأ. افتح الإبهام أول شيء أحمد دخل قلم جيبك. أنا خابر الشباب اللي بيسوون الآن بناطيل بدون جيوب ما شاء الله أنت شكلك من الطيبين. إيه جزاه الله خير من الطيبين الشيخ. طيب كلكم طيبين. طيب طلع القلم يا أحمد بدون إبهام سريع. شوفوا يا إخوان لا لحظة إبهامك خله برا. شوفوا يا إخوان كيف الآن كيف سبحان الله العروق يا سلام. اكتب الآن افتح القلم وابغاك توقع توقيعك في الهواء. افتح القلم بسرعة حاول افتح القلم. ليش تشد يدك؟ افتح القلم لا بدون إبهام.
حاول يا بطل، حاول تقدم شوي معنا. ما حتقدر يا أخي. ليش ما تقدر؟ ليش صعب؟ لا تحرق القلم ترى قزاز ترى. اي بعدين اخذ جوالك ترى. تقدر؟ في احد يقدر؟ احمد بطل مهاجم قوي فتي المركز الاول، ما قدر يفتح القلم وهو قلم معك تكتب به الان وتشخص به وترسم به، ما يقدر ابدا. شفتوا كيف نعمه الله علينا؟ جربوها انتم الان عشان تعرفون معنى آية الله جل وعلا: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. أنت بقى تقلب جوالك أو تكتب رسالة: يا ونتي ونت غراب يا أمطار دلة حمامة يا قلبي ويلا. أنت بقى إيه والله يا فارس يا ساكن الروضة، هاي فارس والله شكلك صغير مطروخ ما شاء الله. أنت بقى لا حاول قبل تمسك القلم بالإبهام اذكر مراقبة الله عليك. واضح؟ طيب ممكن أحمد ترجع قلمي في جيبي؟ ممكن؟ يا سلام، شفت كيف شخصية بونس. زين نشوف البطل. أنا بعطيك جوال، تبغى آيفون ولا جالكسي؟ اللي يحب قلبك. ها اللي يحب قلبك، اللي يحب قلبك والغربية هذا يا أبوي. طلع لك آيفون ولا جالكسي ولا كشاف؟ شكل ما شاء الله. عدنا عالك والله مؤدب الشيخ. تحية للشيخ. شكله داخل مجلس الشيخ جزاه الله خير. هذا من أدب الشباب. شفتوا كيف أدب عيالنا؟ شفتوا كيف أدب إخواننا؟ شفتوا كيف أدب ثمرات القلب أبناء الوطن والمجتمع والدين؟ دخل هنا وشاف الزل جديد ونزل الله يكرمكم نعالة أدبا لكم أنتم. فالله يكتب أجرك يا فهد. سلطان بعطيك جوال اللي بيطلع معي الايفون. زين شوف امسك بسم الله عليك. مسكته يا سلام. دخله في جيبك. يا رب قولوا يا رب ان جوالي يرجع الى جيبي الى القاعده سالما غانما. لا يروح الجوال فيه اسم الزوجه واسم امي واسم بناتي واسم عيالي واخواني. طيب طلع الجوال من جيبك بدون ابهام. ابغاك الان والدك حي، ابغاك تتصل الان وتكلمه تقول انا الان مع الشيخ طلال ومع الدكتور فهد ومع ناصر الجوهر الكابتن الدولي ومع ابو المجد ومع الشيخ حبيبنا الغالي ابو عبد الله ومع المشايخ ومع الشعار ومع اهل الرس واهل صديق الخير وشباب الخير. ابغاك لا تتصل خذ راحتك. بعد ما تتصل تاخذ الجوال وتمشي تسحب عليه. رقم مميز 05 4 صفار والباقي بعدين. خلاص وتمشي بالجوال. طلع الجوال يا سلطان قدام الناس هنا وخذ تحدي ثقة بالنفس. دخل في جيبك. طلع كذا بدون ابهام ودق على الوالد وسلم عليه. زين وقول انا يا ابوي انا جالس الان مع الشرفاء مع المشايخ والدعاة مع ابناء المجتمع ابناء الوطن الاوفياء. يلا نعطيك دقيقة واحدة. زين وقتي انتهى والله. لحظة بدون ابهام نشوف والله شكل اللي بجيبها ما شاء الله. يا رب يرجع جوالي. يا سلام. لحظة بجيك من هنا عشان احوسك شويه اعطيك بس طاقه كذا. يا سلام ابشر. يلا طلع دق على الوالد. اوه لا حركت بهامك. ما حركت انا اشوفك. طيب يلا دق على ابوك. اتصل الوقت. روح ادعس شغال جوال روح بس دق. حاول يا سلطان حاول يا حبيبي. والله لو يقعد سنة كاملة ما يقدر. صلوا على محمد يا جماعة الخير. رجع جوالي بجيبي. أنا أمنح أحمد وفهد. أحمد يا شيخ فهد جننتني يا أنا أمنح أحمد وسلطان بطاقة سوا ها جوالك موبايلي. أمنحهم بطاقة سوا 100 ريال. يستاهلون ما يستاهلون؟ يستاهلون ما يستاهلون؟ سلطان 100 ريال على ثقتهم بأنفسهم. شفت الجوال هذا طلعه. لكن انتبه لا تكلم في أحد تغضب الله جل وعلا. لا تكلم. انتبه الله يسمعك ويراك. جزاكم الله خير. اليوم نحاول نسبح بالإبهام نذكر الله نشكره جل وعلا نشكره عز وجل من احنا يكون الفرصة الجميلة هذه. شكرا لحبيبي أحمد وشكرا كذلك أخي سلطان. ونسمع تحية لإخوانكم سلطان وأحمد. جزاكم الله خير. ختاما الفوز اليوم
ليس الفريق الأول والثاني، الفوز لنا جميعا. تدرون ليش؟ تدرون ليش؟ لأن خطانا هذه جاءت من أجل الله. إبهامنا هذا جاء يشكر الله هنا، فشكرا لشباب الخير في مكتب النسيم، هذا المعقل والمنهل، هذا القاعدة الكبيرة، وهذه المدرسة الكبيرة والجامعة الكبيرة ننشر فيها الدين. أدعوكم أن تكونوا أعضاء في شباب الخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شباب الخير، شباب الخير، اوكي ها شباب الخير، تطلع شباب الخير، يلا ها شباب الخير، هذه بروفة يا جماعة تسليك. ها شباب الخير، الله اكبر، هاي شباب الخير، شباب الخير، حلو، هذه بروفة، يلا ما تجيب الصوت يوصل، ابغى وين تبون؟ يلا شباب الخير، الله اكبر، شباب الخير، لا شباب الخير، يلا شباب الخير تطلع، شباب الخير، شباب الخير تطلع، شباب الخير تطلع، شباب الخير طلع، شباب الخير، شباب الخير، يلا شباب الخير، بسم الله الرحمن الرحيم، تعود من ريس الحلقة، شباب الخير، شباب الخير تطلع، شباب الخير تطلع، شباب الخير، عقبوا شباب الخير، شباب الخير، بسم الله، شباب الخير تطلع، شباب الخير تطلع، شباب الخير تطلع، شباب الخير تطلع، شباب الخير، يلا نمشي، شباب الخير، يلا شباب الخير، شد نايم، لا تقعد تهايط لو سمحت، لا تجيب الكابتن بكري لو سمحت لا تهايط. اوكي يلا شباب الخير، طلعه اخر مره، شباب الخير، بسم الله عليك، ايوه شباب الخير، حلو، شباب الخير تطلع، شباب الخير تطلع، عطني افاق، شباب الخير، شباب الخير اطلع، اجيب لك الكابتن بكري، شباب الخير، شباب الخير، شباب الخير، عادي شباب الخير، قلبت هاي وبركاته. نيابة عن الأمير أحمد بن بندر الصديري أوصل لكم اعتذاره فردا لعدم حضوره لانشغاله بحفل تكريم 200 طالب في حلقات تحفيظ القرآن. وأما في هذا الحفل المبارك وفي هذا التكريم وهذا اللقاء الطيب كلمات أوصلها إليكم منبوعة من الأمير أحمد بن بندر الصديري. فأما الأولى فيهنئ مكتب النسيم في شرق الرياض على ما يقوم به من أنشطة دعوية وتسلط قوي وكبير على ضوء وفئة الشباب. وأما الثانية فيشكر ولاة أمر هذا الوطن المبارك على ما يقدمون من دعم سخي ودعم ألا محدود لدعم مثل هذه المناشط وهذه المحافل. وأخيرا الأمير أحمد بن بندر الصديري يواصل دعمه لهذا المنشط وغيره من مناشط مكتب النسيم بالرياض. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الحفل الكريم، حتى ندلف في ذقرات الحفل يتعين علينا أن نشير لسيارة إكسنت بيضاء 8035 أن
تركن السيارة في مكان أجمل، للمتعة ستبقى طويلا. نبقى الآن مع كيميائي المشاعر ومع الشاعر مشعل شباب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المشايخ الفضلاء، الأخوة الحضور من رياضيين وإعلاميين وشعراء ومنشدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحقيقة أنا سعيد أن أكون بينكم في هذا اللقاء المبارك وفي هذا الحفل الختامي لمكتب النسيم، وأسأل الله جل وعلا أن ينفع بجهود الأخوة وأن لا يحرمهم الأجر ويجعل ما يقومون به ويقومون به في ميزان حسناتهم. يقول في سبيل الله جدي لا تواني يا عزومي، الكسل خلي سبيله في سبيل الدين جودي، ينهضي يا نفس قومي في سبيل الله قومي، الكسل حدرة يجيلت واحضري يمتي رودي. يا بنات افكار عقلي في بحور الشعر عومي، ينهلي عذب القصيد وجنبي هزله وحودي، بخدم الدين بقصيدي كل حين وكل يومي، لجل جهد الدين عندي ترخص اصنافه الجهودي، ما كتبت الشعر ارجي من وراء شعري علومي، ولا كتبته لجل مدحه ولا كتب رجل النقودي، غايتي مرضات رب فوقنا عدل الرحومي، جل شان الخالق اللي عالم النقصي وزودي. لها صلي لها صلي لها حج لها صلي لها زكي لها حج ولها صومي، لتخر اعضاء جسمي خشيه الله في سجودي، كان فيه جنود فالدين بشعر جزل حكومي، سجلوني واحد من ضمن هذيك الجنود، يسجلوني في الدفاع وسجلوني فالهجوم، لجل عز الدين واهله دائما تقوى عضودي، ديننا دين السماحه والعدل فيهم علومي، خدمته عندي مسجل بأولويات البنود، خدمته عز نشيده تاج تكساه نجومي، خدمته فخر ومهابه حب في قلبي يزودي، يا سلام الله على اللي لجل دين الله خدومي، يا الرجال اللي تخاف وترتجي رب الوجود. لا بقت ثلث الاخير الخالق العالم تقومي، تسأله من جود فضله والدمع فوق الخدود، عن زخاريف الحياه وزينة الدنيا تشومي، همهم مرضات رب الكون وجنانه الخلود، يعرفوا ان الحياه من عليها ما تدومي، كل من يسكن ظهرها موعد السكن الحودي، واكبر اللي سم حالي وودع القلب بهمومي، شيء شافتها العيون وتنفطر منها الكبود، شافت عيوني شباب جنبوا نهج القرومي ونهجوا نهج السفاله والتخلف والنكود، ضيعوا درب الرجوله واخلفوا كل السلوم، وعن طريق الدين جاهم من تعاليمه صدود، ضيعوا فرض الصلاه اللي على المسلم لزومي، وفي مظاهرهم تماروا من تقاليد اليهود، يلبسون من الملابس لبس ملبوس الرخوم، عادة الضرب اتبعوها وتركوا سلم الجدود، فيهم اللي لا نظرت كان شكله ديك رومي، قصته يمشط شعرها فوق حجانه شهود، يتعب الموتر ونفسه كل شارع به يحومي، ويتعرض في طريقه للصوادر والورود، وفيهم اللي لا نظرت كانه بعير مهيومي، لا يقاد ولا يساق ولا رموح ولا هبودي، لو تنام الناس يسهر طول ليله ما ينومي، لا استراح ولا حصل له مع هالطارات فودي، وفيهم اللي لو تبيعه ما يساوي كيس تومي، فرخان من الماره ومبدل لازم شرودي، بس سوالف خذ وليده مين في الشدات بومي، ياكله وشربه ونومه ذاك همه فالوجود، وصار تال الوقت عاطل لا يلام ولا يلومي، مضعف الدخان حيله مبدي الاسنان سودي، والسلام ختام مني عند همال الغيوم، يقبلوها من عتيبي شاعر مسلم سعودي. صاحب ذلك شكرا لشاعر الدعوه الشاعر مشعل. الان نبقى مع كلمه الحفل ولمدير مكتب الشيخ الدكتور فهد التويجري، فليتفضل مشكورا ماجورا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم
في هذا اللقاء الطيب المبارك ومع برنامج من برامج المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بحي النسيم في مدينة الرياض. هذا البرنامج من برامج المتعلقة بالعناية بالشباب، والشباب هم عماد الأمة، بصلاحهم تصلح الأمة، وبخلاف ذلك يكون الوبال على الأمة. وهذا البرنامج نشكر الله سبحانه وتعالى أن سهل ويسر إقامته، ونشكر أيضا الراعي الرسمي لهذا البرنامج مؤسسة سليمان الراجحي الخيرية التي تبنت هذا البرنامج تبنيا كاملا، فلهم منا الدعاء ولهم من الله سبحانه وتعالى القبول. هذا البرنامج بدأ مع بداية العام الهجري، وكانت الفكرة إقامة دوري قدم اشترك فيه 56 فريق، وكل فريق 10 أشخاص. بدأ الدوري مع بداية العام وانتهى في نهاية الأسبوع الماضي، وفي هذا اليوم يتم تكريم الفرق الفائزة بإذن الله سبحانه وتعالى. وهذا البرنامج ليس دوري للقدم فقط، بل أقيمت أيضا بعض البرامج الأخرى. أقيمت رحلة إلى مكة لأداء العمرة، ورحلة للمدينة، وكذلك أيضا رحلة إلى المنطقة الشرقية، ورحلة أيضا في الأجواء الربيعية إلى البر. هذه بعض البرامج، إضافة إلى بعض الزيارات التي قام بها الفريق المشارك في هذا البرنامج، زيارة السجون والمقاهي والاستراحات التي قاموا فيها بلقاءات مع الشباب والتعرف عليهم وإهدائهم بعض الهدايا. أقول أن هذه البرامج النافعة سيكون لها الآثار الطيبة، فكم من عاق أصبح بارا، وكم من مدمن أقلع عن الإدمان، وكم من جانب الطريق وحاد عنه عرف الطريق واستقام على شرع الله سبحانه وتعالى. الشباب ما بين إفراط وتفريط، ما بين غلو وتفريط، منهم من جانب الصواب فوقع في الإلحاد أو في المخدرات أو في عقوق الوالدين أو في غيرها، ومنهم من وقع في الغلو والتكفير وما إلى ذلك من الأمور التي حذر الشرع منها. وهذا البرنامج من البرامج الهادفة التي تحرص على الوسطية بإذن الله سبحانه وتعالى. أشكر الله سبحانه وتعالى أن يسر مثل هذا البرنامج، وأشكركم فردا على حضوركم ومشاركتكم لأبنائكم وإخوانكم في مثل هذا البرنامج المبارك. أسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد، والله أعلم. صلى الله عليه وسلم. وأبقى وإياكم مع تغذية العقول والشيخ طلال الدوسري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة في الدنيا والأخرى للمتقين، ونصلي ونسلم على أشرف الناس أجمعين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فما جئت متحدثا إلا فرعا، أما الأصل فإن عيني تحتاج إلى الكحل وأنتم كحلها، فأشهد الله على محبتكم فيه، وأسأل الله الذي جمعنا وإياكم على أرائك من صنع البشر على حبه وحب رسوله أن يجمعنا وإياكم على أرائك خلقها الله بيده وجعلها مقرا لأحبابه، وقال بعد أن فرغ منها وهي الجنة تكلمي قالت قد أفلح المؤمنون. الله يجعلنا وإياكم والدينا ووالديكم منه. بأني يتكلم مع إخواني وأبنائي لا بد أن نقول كما قال علي، أو نعمل كما قال علي رضي الله عنه: حدثوا الناس بما يعقلون، أتحبون أن يكذب الله ورسوله؟ فسنتكلم قليلا وننحر شيء من اللغة العربية، فليسامحني الإخوان، يعني نتكلم كلام دارج عامي حتى يدخل إلى القلوب بلا استئذان. إخواني،
هل تظنون أن هذا العمل باجتهاد محض من الإخوة؟ لا والله إنه توفيق أولا من الله، ثم رجال في الدولة يرعون مثل هذه المناشط. إذا نحن محسودين ولا من محسودين؟ والله محسودين. أن ترعى الدولة وعلى رأس الدولة المباشر أخوي معالي الشيخ صالح وفقه الله ورجاله في الوزارة، لأن هذا العمل ما أتى من فراغ، ما اجتهد الدكتور فهد ورجاله في المكتب إلا لأن عندهم رجال يراجعونهم ويعطونهم الأوامر ويشرفون على تلك المناشط. إذا نحن أيها الإخوة محسودون في بلد الخير على أننا نجتمع على طاعة الحق تبارك وتعالى، وهذه نعمة، فانتبهوا أن تطير، فإن النعم إذا شكرت قرت وإذا كفرت طارت وبرت، والنعمة عروس ومهر العروس الشكر. قال الشافعي رحمه الله: إذا كنت في نعمة فرعها، فإن المعاصي تزيل النعم، وداوم عليها بشكر الإله، فإن الإله سريع النقم. والله إني أقوله من قلبي ومن فمي: يا رب لك الحمد، يا رب لك الحمد، يا رب لك الحمد. كنا قبل 30 سنة في الدعوة والله ما نجد مثل هذه المناشط ومثل هذه ما شاء الله الفتوحات وتجميع الشباب بلغة رياضية على طاعة الحق تبارك وتعالى. ما كان هذا موجود. صح يا شيخ فهد ولا لا؟ تظلم نفسك لو قلت موجود، والله ما كان موجود. يعني نتخاتل، نحب بخشوم الشباب، نتلوى فيهم مثل الأم ولدها حتى يأتون إلى مثل هذه المجالس فيخرجون منها. الصحابة خرجوا مجاهدين كما قال أخوي أحفاد الصحابة قبل قليل في قصيدة. الصحابة اللي قاموا بهذا الدين قاموا به بالجهاد. إذن ما هو الجهاد اللي اليوم نبي نقوم به أنا وأنتم؟ 4 أمور سأذكرها لكم. قالها الناظم: إبليس والدنيا ونفسي والهوى كيف الخلاص وكلهم أعداء. أما إبليس فقد أقسم وعنده من الهمة، يا ليتنا نأخذ الهمة العكسية لإبليس، أقسم لأغوينهم أجمعين. يا ليت عندنا هذه الهمة لكن في الإيجاب لا السلب، نهدينهم أجمعين. يا ليت عندنا فكر لهداية الشباب أجمعين. يا ليت الشيطان عنده فكر لإغواء الناس أجمعين. نحن نريد نأخذ هذه الهمة لكن بالطريق الإيجابي، لأن أعداء في سيرنا إلا الله هو الشيطان، يريدنا معه في جهنم. وقال الشيطان لما قضي الأمر: إن الله وعدكم وعد الحق وصدق وهو كذب ووعدتكم فأخلفتكم. الشاهد أن الشيطان هو عدونا، وكثير من أقول يا أحبابي وأنا أولكم، ولا أقول هذا والله إلا الشاهد رب إني صادق، اتخذناه صديقا ونحن ندعي عداوة. الشيطان، النفس 3 أقسام في القرآن. نفس مطمئنة، الله يجعلنا وإياكم منهم، اللي نفسه مطمئنة دائما في الطاعات. نعم، من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. فيعيش الإنسان بسيره إلى الله بالنفس المطمئنة حياة الملك بلا سلطان، والغنى بلا مال، والعز بلا عشيرة. نعم. والنفس المتقلبة التي هي اللوامة، يفعل الخير ثم يرجع ثم يعود وهكذا. فيجب أن يرتقي الإنسان منا بنفسه من اللوامة إلى المطمئنة، ويبتعد عن النفس التي تدعو إلى ما يغضب الله، وهي النفس الأمارة. قال الله: أمارة، دليل على كثرة أمرها لصاحبها بالسوء. نسأل الله العافية والسلام. فلنجتهد على هذه النفوس أن ترتقي. نعم. قال الشافعي رحمه الله في أول حياته: صحبت الصوفية فاستفدت منهم، يعني من دعوتهم أمور. ذكر منها أن نفسك إن لم تشغلها بالطاعة شغلتك بالمعصية، وهذا متفق
الله عليه. فلنشغل أنفسنا بالطاعة. مثل هذه المناشط نعمة. أنا أقول أخوي فهد جعله يسلم والإخوان الطيبين تاج روسنا ذول اللي جاوا من الرياضيين والشباب، هذول حجة علينا يوم القيامة إن لم فعلا نقوم بمثل هذا ونشارك وننافس ونحضر. والله ما جيت الليلة يا إخواني قسما بالله في نفسي إني أتكلم، وإنما جيت مثل ما قلت لكم لأني أبغى أكثر سواد إخواني الطيبين. أنتم نخبة المجتمع، أنتم صمام أمان للمجتمع، أنتم إذا عدم المجتمع منكم قلب الله عليها سافلها، خلاص ما عاد في الدنيا خير، لكن أنتم سبب رحمة الله تنزل علينا. فأنا أجي علشان الله يرحمني إذا يعني أنا أدخل في رحمة الله بسببكم. إبليس والدنيا ونفسي. الدنيا غرارة مكارة دوارة، تراها متزينة ومتمكيجة، مارة درعة وليس ادعاء درع والله ما أعرف راعيها حتى، بس متمكيجة ومتزبطة وهي عجوز شمطاء ما فيها ولا ضرس وشيء وحالتها حالة. طلقت آلاف وستأخذنا وتطلقنا. من النبي اللي يطلقها؟ هيك نطلقها كما طلقها علي رضي الله عنه، قال طلقتك 3 بلا رجعة. إن لا نتمتع بها لكن ننتبه أن تغرنا، فهي دوارة مكارة، حلالها حساب حرامها عقاب، مآلها إلى الخراب والتراب، ولا تشغل إلا مرتاب فقد العقل والرشد والصواب. الدنيا ما سميت الدنيا إلا من دناءتها لأنها دنيا، فلا تشغلنا. خلونا يا إخواني نعتبر الدنيا مثل الله يكرمكم الحمام اللي في القصر يحتاجه الملك والوزير والأمير والتاجر يحتاجونه. أتحدى تلقى قصر أكرمكم الله بدون حمام، لازم يروح يقضي حده ويعود إلى المجلس ومقلط وغرفة النوم والصالة والحديقة، صح ولا لا؟ هذا الدين، يعود للدين، لكن عند الحاجة يروح للدنيا. هكذا الدنيا نركبها ولا تركبنا، نستخدمها ولا نخدمها. إبليس والدنيا ونفسي والهوى. قال علي رضي الله عنه، أما لو معنا رافضة بينبسطون كل الأقوال لعلي ذا الليل رضي الله عنه، بل يقول لي كثير منهم قابلهم في الدعوة يقول يا أخي أنتم مقصرين مع البيت. والله ما قصرنا، والله أنهم تاج روسنا وكحل عيوننا وأكسجيننا، والله أنهم فوق روسنا، والله يعزنا وإياكم بطاعته ويرزقنا وإياكم الاعتدال في المنهج. المهم قال علي رضي الله عنه إن أخوف ما أخاف عليكم من بعدي طول الأمل واتباع الهوى. سبحان الله، طول الأمل واتباع الهوى. قالوا نعم. قال نعم. قالوا ليش؟ قال لأن طول الأمل ينسي الآخرة، واتباع الهوى قال يصد عن الحق. وهل عصي الله إلا باتباع هوى؟ فالله يا شباب يا أحباب يا غالين يا عزنا يا تاج روسنا يا مستقبل دولتنا يا عز وطننا، الله أن نرتقي كل شيء في ديننا، كل شيء في بلدنا، نعم كل شيء، اجتماع، ثقافة، سياسة، اقتصاد، رياضة، كل شيء هذا علشان فيه آخرة، فيه جنة ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. فالله إن كان أجدادنا جاهدوا لنصرة الدين فعندنا هذه الأربع القضايا نجاهدها حتى نسعد في الدنيا قبل الآخرة. الله يبارك فيكم ويسعدكم، يجعلنا وإياكم دائما مفاتيح للخير ومغالق للشر. أحيي إخواني جعل خطاهم للجنة اللي جاوا، خاصة إخواني وأحباب الرياضيين جعلهم يسلمون. أخوي أبو خالد جعل يسلم، أحبه تراني عالمي جعل يسلم، والإخوان والأحباب كلهم. أنا عالمي البكر لا يروحون بعيد ولا يقولون والله الشيخ. أنا أشجع كل الإخوان وكل الرياضيين وكلهم فوق راسي ونحبهم، لأننا في وطن واحد في سفينة واحدة، لو غرق أحد نحن نغرق كذلك. فنسأل الله النجاة للجميع. شكرا شيخي فهد، شكرا إخواني على دعوتكم، الله يسعدكم، سامحوني طولت، جزاكم الله خير وصلى الله على نبينا محمد. نبقى مع مفاجأة أوبريت شباب الخير. يا سلام الله عليكم. قبل نبدأ سلام يا وجيه النور والنور جلاي الظلام، نور المحفل بجية
صناديد الرجال مرحبا ترحيب تكرام يا نسل الكرام. يا سلام الله عليكم قبل نبدا سلام يا وجيه النور والنور جل الظلام نور المحفل بجاية صناديد الرجال مرحبا ترحيبة تكرام يا نسل الكرام. يا سلام الله عليكم قبل نبدا سلام يا وجيه النور والنور جل الظلام نور المحفل بجاية صناديد الرجال مرحبا ترحيبة تكرام يا نسل الكرام. مرحبا واهلا هلا بالكبير وبالصغير عد ما طاح الحياة وعد برق الغمام مرحبا في مرحبا توي ما زال المحل في حضور اللي لهم بالصدر قدر ومقام مرحبا في مرحبا توي ما زال المحل في حضور اللي لهم بالصدر قدر ومقام مرحبا في مرحبا توي ما زال المحل في حضور اللي لهم بالصدر قدر ومقام مرحبا واهلا هلا بالكبير وبالصغير عد ما طاح الحياة وعد برق الغمام مرحبا في مرحبا توي ما زال المحل في حضور اللي لهم بالصدر قدر ومقام مرحبا في مرحبا توي ما زال المحل في حضور اللي لهم بالصدر قدر ومقام مرحبا في مرحبا توي ما زال المحل في حضور اللي لهم بالصدر قدر ومقام مرحبا واهلا هلا بالكبير وبالصغير عد ما طاح الحياة وعد برق الغمام مرحبا في مرحبا توي ما زال المحل في حضور اللي لهم بالصدر قدر ومقام. يا هلا المعروف والدين وكرام الحا يا نزيهين السراير وعذبين الكلام ويا شباب الخير جعل المساعي ما تبور من سعاب الخير لو ما تهيا ما يلا. يا هلا المعروف والدين وكرام اللحى يا نزيهين السراير وعذبين الكلام يا شباب الخير جعل المساعي ما تبور من سعاب الخير لو ما تهيا ما يلا. يا هلا المعروف والدين وكرام اللحى يا نزيهين السراير وعذبين الكلام يا شباب الخير جعل المساعي ما تبور من سعاب الخير لو ما تهيا ما يلام. يا هلا المعروف والدين وكرام الحا يا نزيهين السراير وعذبين الكلام ويا شباب الخير جعل المساعي ما تبور من سعاب الخير لو ما تهيا ما يلا. ديننا يبغى رجال تقوم وتحتزم لا تكل ولا تمل لا تزل ولا تضام أنتم أحفاد الصحابة مفرقة الجموع أنتم سيوف تعاز للحلال من الحرام. ديننا يبغى رجال تقوم وتحتزم لا تكل ولا تمل لا تزل ولا تضام أنتم أحفاد الصحابة مفرقة الجموع أنتم سيوف تعاز للحلال من الحرام. ديننا يبغى رجال تقوم وتحتزم لا تكل ولا تمل لا تزل ولا تضام أنتم أحفاد الصحابة مفرقة الجموع أنتم سيوف تعاز للحلال من الحرام. الله يسدد خطاكم ويجمع شملكم صف واحد يد وحده ولا في انقسام لا اله الا الله الواحد الفرد الصمد واحمد الهادي رسوله عليه افضل سلام. يا شباب الخير جعل المساعي ما تبور من سعاب الخير لو ما تهيا ما يلام. يا شباب الخير جعل المساعي ما تبور من سعاب الخير لو ما تهيا ما يلام. الله يسدد خطاكم ويجمع شملكم صف واحد يد وحده ولا في انقسام لا اله الا الله الواحد الفرد الصمد واحمد الهادي رسوله عليه افضل سلام. يا شباب الخير جعل
من سعاب الخير لو ما تهيا ما يلام، ويا شباب الخير جعل المساعي ما تبور، من سعاب الخير لو ما تهيا ما يلام. يا سلام الله عليكم، قبل نبدأ سلام يا وجيه النور والنور جلاي الظلام، نور المحفل بجية صناديد الرجال، مرحبا ترحيب تكرام يا نسل الكرام. تكريم المنظمين، يتقدم عضو نادي الهلال جابر الشهري لتقديم الجوائز له. بندر السبيعي، وفالح الذيابي، سلطان البيشي، موسى الزهراني، ومحمد الحبردي. la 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 la